سلامنا عخاتكم يكون هصانات سلام أملاخ مس نفس وكفكم يكون لو مزقرب لكم تمرتي حواريا يعقوب زصحفو ምዕራፍ 5 ካብ 7 ክሳብ 9 ዘሎ ሓሳብ እዩ እቲ ዕጉስ ሓረስታይ ዝብል ኣርእስቲ ድማ ይበየለኹ ሓዋርያ ያዕቆብ ሓደ ካብቲ መልእኽቲ ወይ ደብዳቤ ዝጽሓፈ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስና ንረኽቦ ሓዋርያ እዩ ያዕቆብ ንክርስቲያናት ብዛዕባ ተስፋ ዝተገብረሉ ምምጻእ ኢየሱስ ክርስቶስ ክነግሮም ከሎ بتعكستي كصبيو ينغرو نمرد خحجزوم دما زتخلو ويني كبقولن كبسلن بتعكستي صبا ادخلت ويني زلو حرستاي يملكت اتحرستاي ابقو بزح ما انت خكب نتا دخلت وينو صلصيلون صاهيون عداليون نبره ويني خبقول مش جمره جن كصبلوا ابزوان اتويني دق كلون تبلع خيو مصيصيو زطعم نت تخلي مايزستن ويني نخعبز حجزنا قديمو زنب سناب كصبلوا مالتي جن شعون تخونه كم تزدل عبيتن زبسلن ايكونن جنا نخكب وي نخقرص دلو ايكونن مصبايو كقصلالو كال اي وقت الزناب دما يصبه اذا دما اتويدي عبين لسلسن كوينو نخعبي حجزو دحريو صحي كبسلو خصبلو مالتيو أمودعتا اتويني نخكب دلو ويخون تحرستاي زرعتو نقوعي قدم مدلاو ننويح وان كتصبى نيرو مالتيو كعكس نيرو مالتيو مبار مصحف قدوس نكريستيانات كعكسو ينغروميو ويتانا يسوس اتغيزي مسبصحه نهزبو خكبيو سلازي اتوم بيسوس زعمنو بتعكستي خصبيون نمملاسو دلوات كخونون يقبوني يسوس عبد تخكلنيا وقتن عبد تخكلنيا غزين داغماي وي كالاي كمصي እግዚአብሔር ይመስገን حجي حتوታት كحدكمي زين حتوታት ድማ نولدكم وين ما مهرانكم يقروهم هراي تقدمي تحطو بمسارة زيز نقركم ملأختي نتي اتاخلت ويني زكنا خنو مانيو نتي اتاخلت ويني زكنا خنو مانيو كالي تحطو اتحرستاي انت عينت فريو خكب زصبه تحرستاي كما يزبل فريو خكب زصبه تاسالسي تحطو دما عبد زرعنايو نمنتايو حواريا يعقوبنا امنتي مستويني خبقول زصبه حرستاي زنصاصرو نمنتايو حواريا يعقوب نامنتي مستويني خبقول زصب حرستاي زنصاصو اذا خالق حدوታት ድማ ነቶም ለዕሊሽሙን ዓመት ዘዕድሚኹም ክኸውን ከሎ ነዘን ሕቶታት አንቢብኩም ክትዛተይሉ ክትዘራረብሉ ይገድፈልኩም እግዚአብሔር ይባርኩም